بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحلقة 104 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. ما قلناش بقى إحنا في غزوة بدر إن رمضان اللي حصلت فيه غزوة بدر ده كان أول رمضان يفرض فيه الصيام. المسلمين قبل رمضان ده اللي اتفرض فيه الصيام كانوا بيصوموا عاشوراء، وكانوا بيصوموا الثلاثة البيض اللي هم 13 و14 و15 من الشهر من كل شهر عربي. وكان ده زي فرض الصيام عليهم في الوقت ده. وبعدين في شعبان سنة الثانية من الهجرة بدأ فرض الصيام على الناس لرمضان، يعني نزل الأمر في شعبان على انه هيتصام شهر رمضان اللي جاي. لكن الصيام في الوقت ده اول ما اتفرض ما كانش بصورة اجبارية على الجميع، لا ده كان اللي يقدر يصوم واللي ما يقدرش يطعم مسكين يدفع فدية يعني. وده كان في الآية الشريفة: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون، سورة البقرة. ده كان يعني مش الصيام ما كانش لسه يعني فرضية تامة، لكن كان فيه ينفع فدية. وإن كان التفاسير مختلفة في النقطة دي، احنا يعني دي جزء كده من آراء العلماء. الله أعلم بقية التفاسير بتقول قد يكون التفسير إنه الآية دي هي اللي احنا بنلتزم بيها لغاية دلوقتي، ما نساختش ولا حاجة، لأن احنا برضو اللي ما يقدرش يصوم لغاية الآن، بس اللي ما يقدرش يصوم مرض بقى، اللي حصل بقى إنه اللي عنده مرض واللي مش هينفع يصوم إنه هيتأذي بالصيام، فهو ده اللي بيطلع فدية. لكن الذين يطيقونه يعني اللي مش قادر، يعني ما مش احنا اللي هنفتي فيها دي، بس هي معلومة حبينا نقولها. المهم بعد كده ما جينا بقى في غزوة بدر، النبي عليه الصلاة والسلام سمح للصحابة انهم يفطروا عند ملاقاة الأعداء. ففي حديث بيقول: قال ابن المسيب قال عمر: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوتين في رمضان، يوم بدر ويوم الفتح، وأفطرنا فيهما. المهم دي معلومة الصيام ما كناش قلناها في الغزوة. بعد الغزوة المسلمين رجعوا المدينة زي ما قلنا المرة اللي فاتت في منتهى الفرحة والبهجة والسعادة، ولكن للأسف فرحتهم دي غطى عليها حزنهم بوفاة السيدة رقية بنت الرسول عليه الصلاة والسلام، زوجة عثمان بن عفان. السيدة رقية رضي الله عنها وأرضاها بنت سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام وبنت السيدة خديجة رضي الله عنها وأرضاها. هي ماتت في أثناء الغزوة، لكن هما ما كانش ينفع إنهم يتركوها بدون دفن لغاية ما يجي سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، فدفنها عثمان بن عفان زوجها، وقف على دفنها في غياب أبوها. طيب مين بقى هي ستنا رقية؟ ستنا رقية كانت تاني بنت من بنات النبي عليه الصلاة والسلام في ترتيبهم في الولادة. أولهم ستنا زينب الكبرى، هي أول مولود لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وسميت زينب الكبرى عشان نفرق بينها وبين ستنا زينب اللي هي عندنا مشرفة مصر في القاهرة، اللي هي بنت زينب بنت علي بن أبي طالب بنت فاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللي هي أخت الحسن والحسين رضي الله عنهم وأرضاهم. فدي دي زينب الصغرى، لكن أو زينب بس، إنما زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم سميت زينب الكبرى. دي كانت أول مولود. تاني مولود كان ستنا رقية رضي الله عنها وأرضاها، وبعدين أم كلثوم، وبعدين فاطمة الزهراء اللي هي بنت أم أبيها، كان النبي عليه الصلاة والسلام يلقبها بأم أبيها. بنات النبي عليه الصلاة والسلام كانوا 4، توفي منهم 3 في حياته صلى الله عليه وسلم. شايفين الابتلاء شكله وشايفين الحياة شكلها وشايفين عشان الإنسان يبقى حبيب ربنا مش ببلاش، الحكاية مش ببلاش. الصبر يعني هل انت هتصبر؟ هل انت فعلا بتحبني ولا انت هتنهار عشان ولادك؟
هل انت هتستحمل انه كل ولادك يموتوا اول عن اخر ما عدا واحده هي اللي بقيت معاه ماتت بعده ب6 شهور؟ هل انت هتتحمل ده وتصبر وتبقى سعيد، يعني سعيد في حياتك، او ما تكتئبش وتنزوي وتنطوي وتوقف نشاطك وما تشتغلش وما تشيلش الرسالة بتاعتك وما تعملش الواجب اللي ربنا فرضه عليك ما يكونش ليك نشاط في المجتمع وما بقاش ليك تأثير على الحياة؟ لا، ده هو مش ده هو صلى الله عليه وسلم بالظروف اللي هو مر بيها دي كلها، والإسلام لغاية اليوم بيزداد وبينتشر بالشغل اللي هو اشتغله في حياته وهو اولاده بيموتوا. ما انزواش ولا انطوى ولا اكتئب، ولا هو ده الصبر. مش ان انا اصبر اكتئب واقفل عليا باب اوضتي وانام واقوم على ذكرى اللي مات وما انجزش اي حاجه للمجتمع وما اعملش اي حاجه مصلحه للناس ما يبقاليش اي اثر في الحياه. انا مدركه طبعا انه يا عيني اللي بتموت لها او اللي بيموت له ابن الوضع مش بسيط ومش سهل، لكن احنا عندنا قدوه حسنه نقتدي بيها، وربنا هو بيلطف وبيطبطب على القلوب. المهم نكمل. بعد سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام ما مات ب6 شهور ماتت ستنا فاطمه اخر بناته. اولاد النبي عليه الصلاه والسلام كلهم من ستنا خديجه ما عدا مين؟ إبراهيم هو الوحيد اللي كان من ستنا ماريا القبطية. أولاد النبي الذكور كان عبد الله والقاسم وإبراهيم، وكلهم كانوا بيتوفوا في سن صغير جدا مبكر. السبب في ده بعض العلماء بيقولوا إنه النبي عليه الصلاة والسلام هو خاتم المرسلين ومفيش نبي بعده، والحكمة دي حكمة ربنا سبحانه وتعالى، فإنه العظمة والرفعة للنبي عليه الصلاة والسلام وعظم القدر انه هو ما فيش حد بعده، ان هو الخاتم. وكان لما المشركين يضايقوه بان هو مبتور، ان هو ملوش نسل، فربنا سبحانه وتعالى نزل في سورة الكوثر ان شانئك هو الابتر، يعني اللي بيضايقك هو اللي مبتور مش انت، هو اللي ملوش ذكر في العالمين. انت اسمك مقرون باسم ربنا سبحانه وتعالى لاخر اليوم الدين في الاذان وفي الشهاده. فمين اللي مبتور اسمه بقى؟ مين اللي ملوش ذكر بعد كده؟ هم. النبي عليه الصلاة والسلام ما كانش ينفع ان يخلفوا حد في النبوة لانه كان الخاتم، فبالتالي ما كانش ينفع يبقى له ابناء. قد يعني ده رأي العلماء، بعض العلماء، الله اعلم بآراء بقية العلماء ايه، والله اعلم بالحكمة فعلا ايه، هل هي كده ولا لا، ربنا بس هو اللي يعلم. طيب ان شاء الله الحلقة الجاية نكمل بقى نتكلم عن سيرة ستنا رقية بنت النبي عليه الصلاة والسلام. نشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله.